انا سمعت المقاطعه عاد قلت ان نجي ونشجع بلادي ونشجع المنتخب ونشجع سي الركراكي. عشنا في واحد الحلم ولينا في حلم اخر. شكون اللي كان كيقول عندنا l'identité ديال المنتخب؟ كتشوف دابا تبارك الله العيالات، الدراري صغار، منتخب صافي، شي حاجة سميتها المنتخب. سيدنا الحمد لله هو اول مشجع تبارك الله، فاش هنا في ربحنا l'Espagne هو اول واحد خرج، المغرب كامل خرج. صافي دابا كاين un match هما الاولين غنشجعوهم. بالعكس هذه ولات سياحه، ولات دابا كيتسمع المغرب، كتشوف des étrangers كيلبسوا تيشيرت حكيمي، كيلبسوا تيشيرت دياز، تيشيرت بونو، تيشيرت زلزولي، كلشي دابا ولا عندنا هاد l'identité. المشارقه كيسمعوا كيقول لك المغرب، علاش المغرب، علاش المغرب؟ الحمد لله هذا c'est le succès. خاصنا نتبعوا المنتخب ديالنا، خاصنا نتبعوا les joueurs ديالنا، خاصنا نشجعوا le coach، soit كان le succès soit كان la défaite، c'est pas grave، l'essentiel حنا عندنا l'identité، عندنا ثقافة الرباح. وانا je suis contre المقاطعه، pas du tout المقاطعه، c'est le sens contraire. خاصنا نكونوا avec l'équipe nationale، وانا je suis sûre انا ما.